آسف وحصحح مفاهيمكو، انتو يا كتاكيت مالكمش اختيار، دي تقاليدنا من زمان. دي أول حاجة هلغيها لما أمسك الحكم. مش في وجودي. ساعتها هرفدك. الملك بس هو اللي يقدر يرفدني. ما هو ده ملك المستقبل. أيوة، يعني لازم تنفذ أوامره. لسه بدري على الكلام ده، ولعلمك بطريقتك دي هتبقى ملك أي كلام. أنا مش شايف كده. أنا هبقى ملك جبار، احترسوا يا قادة. كل ده جد ده ولا صار ولا خطأ إملاء؟ هبقى ملك فوق العادة، ما جابتنيش ولادة، أسقر فلفل يترقص ويقول كله اللعدة. هاي اللي يلزمه دادة وزئير ومالوش تأثير. مقدرش أصبر لما أبقى ملك. بقولك إيه، لسه كتير على أحلامك دي. ما تقوليش لا. أنا بقول لا، كلمته هو الحق. أنا أقصد واحد زي خطير. بس أنت تعرف ليه ملك ده؟ لا ده كتير. تمشي الدنيا على هوايا، مفيش كلام من ده. أنا الأول والكل ورايا. أعتقد أن الوقت قد حان وحقولها لك بصراحة. بصراحة أنت مرستان وكفاية جدل وتناح. لو كان ده أسلوبك لعلمك هستقيل، هتفش من كل عيوبك، خلاص فض بي الكل. ده انت يا دوبك عيل لسانه طويل. مقدرش أصبر لما أبقى سيمبا.